الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ثم أما بعد، فتعالوا بنا إلى خطورة الدين. الناس بتتساهل، ياخد أموال من الناس وليس في نيته السداد، أمر خطير. إلى خطورة الدين حذر منه النبي عليه الصلاة والسلام. شوف سيدنا أنس يقول إيه: كان أكثر دعاء النبي عليه الصلاة والسلام اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من ضلع الدين وقهر الرجال. النبي كان بيستعيذ من الدين وقهر الرجال عليه الصلاة والسلام، ولذلك علم الأمة إذا أتت إلى فراشها عند النوم أن تدعو بهذا الدعاء: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين واغننا من الفقر. النبي بيعلم الأمة لما يجي ينام على جنبه الأيمن وهو نايم يقول الدعاء ده. كان النبي يستعيذ من الدين عليه الصلاة والسلام، ولذلك لما جاء رجل إلى علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه، مكاتب يعني إيه؟ عبد كتب كتاب عليه مبلغ كذا عشان يبقى حر، فجاء يطلب منه أن يعينه على السداد. فماذا قال له علي رضي الله تعالى عنه؟ قال: ألا أعلمك كلمات علمنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، لو كان عليك دين مثل جبل صير لأداه الله عنك. جبل صير ده جبل قبيلة طير. قال عليه الصلاة والسلام: اللهم اكفني بحلالك عن حرام واغنني بفضلك عن من سواك. ولذلك سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه، انظر ماذا قال في الدين: إياكم والدين فإن أوله هم وآخره حرب. أوله هم مش قادر يسد، هجيب منين؟ الهم راكبه. آخره حرب، يبيعوه بيته وأملاكه عشان يسد الدين اللي عليه. وتعالى معي إلى النبي عليه الصلاة والسلام وهو يبين خطورة الدين. لما جاءه رجل، انظر ماذا قال هذا الرجل للنبي. قال: يا رسول الله، إن قتلت صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر أيكفر الله عني خطاياي؟ أنا هقاتل يا رسول الله، مش هرجع لورا، والوجه الله ربنا هيكفر عني ذنوبي؟ فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: نعم. ثم ولى الرجل مشي، فناداه النبي عليه الصلاة والسلام قال: ماذا قلت؟ قال: يا رسول الله، لو قاتلت صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر أيكفر الله عني خطاياي؟ قال له: نعم، إلا الدين فإن جبريل أخبرني به. يعني لو حتى بيقاتل في سبيل الله الدين ما يذوش، لازم تسد الدين اللي عليك. ولذلك شوف سيدنا محمد ابن عبد الله بن جحش رضي الله تعالى عنه ماذا قال عن النبي في هذا الأمر. قال: كنا بفناء المسجد مع النبي عليه الصلاة والسلام في الموضع الذي تصلى فيه الجنائز. قال: فنظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء ثم طأطأ رأسه
ووضع يده على جبهته وقال سبحان الله، ماذا أنزل الله من التجديد، ماذا أنزل الله من التجديد؟ قال فبتنا لم نكلم رسول الله. كله خايف يكلم النبي عليه الصلاة والسلام. قال فلما أصبحنا قلت له يا رسول الله ماذا أنزل الله من التجديد؟ إيه هو التجديد اللي انت بتقول عنه يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله ثم عاش ثم قتل في سبيل الله ما دخل الجنة وعليه دين. ده ميت في سبيل الله، راجل بيقاتل لإعلاء كلمة الله. ولذلك أهل العلم يقول لك إيه؟ يقول لك حقوق الله على المساهلة وحقوق العباد على المضايقة. يعني انت ليك حق عند ربنا، ربنا يسامح في حق، لكن حق العبد لا أبدا. ربنا سبحانه وتعالى لن يسامح في حقوق العباد في يوم القيامة. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم بين خطورة الدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله اتقوا الله. بعض الناس في الجنائز يقول لك برأوا الدين. استنى يا عم الشيخ. ايه يا عم في ايه؟ يقول لك برأوا الدين. اقول لك افهم كلام النبي. مش معنى ان انت وقفت على الخشبة وقلت الدين اللي على ابويا عليا انه خلاص انتقل لك. لا، لن يعفى عنه الا بسداد الدين. شوف سيدنا سعد بن الأطول رضي الله تعالى عنه قال مات أخي وترك 300 درهم وترك عيالا أيتاما وكان عليه دين، فذهبت إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقلت له يا رسول الله إن أخي ترك عيالا أفأنفقها عليه وعليه دين؟ النبي رد قال له ايه؟ قال اقض دينه. اقض الدين الاول مش العيال، لا ده الدين اهم. قال فقضيت دينه الا دينارين. ثم جئت الى النبي عليه الصلاه والسلام فقلت يا رسول الله قضيت دينه الا دينارين، هذه المراه تقول عنده. فقال له النبي عليه الصلاه والسلام اعطها فانها محقه. سد الدين. ليه؟ في رواية سيدنا سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه وأرضاه لما صلى النبي عليه الصلاة والسلام صلاة الجنازة فقال أيوجد أحد هنا من آل فلان؟ في حد موجود من قبيلة فلان؟ فسكت القوم، وكان القوم يسكتون في أول مرة، ثم كررها ثلاثا فجاء رجل يجر زيله وقال أنا هنا يا رسول الله. فقال له إن فلان مأسور بدين، من القبيلة بتاعتك مأسور بدينه، فإن شئتم فديتموه دخل الجنة وإلا تركتموه لعذاب الله. يعني كلامك في الفاضي، مش هيعفى عنه إلا بعد سداد الدين. ما تقفش على الخشبة وتداها وتقول اللي عليه عليا، لا، لابد أن يسد هذا الدين، لأن النبي قال كده، قال له لابد أن يسد الدين مش كلام. ولذلك شوف سيدنا أبو قتادة لما قال للرجل علي دينه يا رسول الله سأله قال قضيت دينه؟ قال نعم. انظر لكلام النبي الآن برد جلده
يعني كان بيتعذب والعذاب اتمنع عنه لما قضيت عنه الدين. فالناس لا تتساهل بالدين، فإن الله في حقوق العباد يأخذ بالقليل قبل الكثير. اوعى تنام إلا في إيدك السداد، لأن النبي قال كده: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله. فالنوايا تكون طيبة. أسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.